العاشرة صباحا تتواصل مع حضراتكم عبر موجات راديو جنوب الصعيد من أسوان. أصدقائي في كل مكان، وصلنا معكم لفقرتنا الأسبوعية ومضة سياحية. ومضة سياحية فقرة أسبوعية تأتيكم عبر موجات راديو جنوب الصعيد من أسوان، نتحدث فيها مع الخبراء والمتخصصين في مجال السياحة. يكون معنا النهارده الأستاذ أبو الحجاج العماري، الخبير الدولي في مجال السياحة. أستاذ أبو الحجاج، أهلا بحضرتك معنا. اهلا بيك مستر محمد، واهلا بالساده المستمعين، وكل سنه والشعب المصري والامه الاسلاميه بخير بمناسبه المولد النبوي الشريف. كل سنه وحضرتك طيب. استاذ ابو الحجاج، يعني في سلسله الحوارات مع حضرتك حول عناصر ومقومات السياحه في مصر، وايضا اعاده رسم الخريطه السياحيه لصعيد مصر. النهارده هنتكلم عن واحد من العناصر المهمه جدا في مجال السياحه، والتي يمكن عند استثمارها الاستثمار الامثل تمثل قيمة اقتصادية سياحية مضافة لقطاع وصناعة السياحة في مصر، وهي المحميات الطبيعية. هنقدم النهاردة نموذج من هذه المحميات، محمية وادي الجمال. نبدأ الرحلة مع حضرتك من فين؟ هو اولا النهارده احنا بنتكلم عن محميه وادي الجمال وجبل حماطه في مرسى علم، بلد السحر والجمال. احنا في مصر عندنا 40 محميه، في محميات مستغله زي رأس محمد، وبدأت المحميات بتاعت البحر الأحمر تستغل. هذه المحمية فريد من نوعها، لأن هذه المحمية ليس هي موجودة في جزء بري فقط، وإنما فيها شاطئ وفيها جزيرة وفيها جزء بحر، وهنخش في التفاصيل المهمة. الحياة البحرية فيها غنية جدا، واني انا لا اتفق مع بعض الناس اللي بيقولوا انها مضيف مصر. لا، احنا لينا خصوصيه ان محميه وادي الجمال احسن من اي مكان ثاني في العالم. المحميه عرفناها ان هي محميه صحراويه بتقع في جنوب محافظه البحر الاحمر بعد مرسى علم ب 40 كيلو متر، بمساحه 7450 كيلو متر مربع. تضم قطاع من الشاطئ، يعني فيها عليها شاطئ 60 كيلو متر وعرضه 60 كيلو متر، و50 كيلو متر عمق في الصحراء. سماها المصريين القدماء ساس نفرو، والتي تعني مكان الجمال. ولا اجدادنا يسموا مكان ان هو مكان الجمال يبقى من 7000 سنه او 3500 سنه، لان فيها اماكن اثريه كتير وشواهد كتير. أجدادنا القدماء المصريين أتوا إلى هذا المكان للاستمتاع به والاستفادة منه في نفس الوقت. كانت تستخدم في أيامهم كطريق للتجارة بين النيل والبحر الأحمر، ومنه كان ينطلقوا للقرن الأفريقي وهي بلاد بونت وبعض الدول الأفريقية الأخرى على المحيط الهادي. كان سبب وجود الاكتشافات الأثرية والأبراج الرومانية لأن كانت موجودة لحراسة قوافل التجارة من المكان ده للنيل، ومن النيل كانوا يستخدمون النيل في الإبحار على طول الدولة المصرية لحد الأهرام. محمية وادي الجمال فيها أجمل شواطئ على مستوى العالم، زي شاطئ حنكروب والقلعان، وإذا يعني قسمناها هي جواها عدة محميات. فيها محمية بتاعت جزيرة وادي الجمال وعلى بعد 8 أميال في البحر، وفيها دي أكبر تجمع لطائر صقر الغروب. وفي محمية حنكروب بتبعد 18 كيلو متر جنوب وادي الجمال، وتتميز بالشواطئ والشعاب المرجانية الفريد من نوعها. ثم محمية منطقة القلعان بتبعد 9 كيلو متر شمال قرية حماطة. يعني كمان هذه المحمية بتضم عدد من المحميات الأخرى داخلها يعني. وكل واحدة مفيش لها مثيل في العالم، ساحرة. وفي محمية منطقة القلعان دي 9 كيلو متر شمال قرية حماطة، تمتاز بوجود مساحات شاسعة من نباتات المانجروف، والعديد فيها من أنواع الطيور بتعيش في هذه النباتات، سواء كانت مستوطنة أو مهاجرة. وفي ثم محمية
لسه هنتكلم كمان استاذ ابو الحجاج عن ما تضمه هذه المنطقه وهذه المحميه من كائنات حيه، سواء كان نباتات او حيوانات نادره بتضم اكثر من 1000 نوع من الحيوانات. طبعا فيها تنوع بيئي غير عادي. ثم محميه جزر حماطه وتبعد ميلين من الشاطئ المقابل. منطقه وادي الجمال تم اعلانها محميه طبيعيه سنه 2003 لذلك للحفاظ على النظام الايكولوجي الارضي والجيولوجي والحياه البريه والحياه البحريه اللي فيها والطبيعه الموجوده الخلابه اللي غنيه بيها. هناك في برضه اكتشافات، تم اكتشافات وكانوا يستخدموها اجدادنا القدماء المصريين زي الزمرد، ايام الفراعنه كانوا يستخدموه، وهو يعتبر المنجم الأقدم في العالم ينتجوا منه الزمرد، يعتبر هو الكشف الوحيد أقدم كشف في العصر الحديث. محمية وادي الجمال يعني أنا شايف كل الناس اللي نقول لهم عليها ما يعرفوهاش في مصر، غير معروفة، لأني مكان مرسى علم لسه لم تكتشف بعد. وقد إني أنا أضيف شيء، إن هذا الصيف في المصريين أبناء مصر جو زيارات لمرسى علم واستمتعوا، واللي عجبني كانت الرحلات بتاعتهم تضم البرنامج لزيارة محمية وادي الجمال وشرم اللولي وسطايا والدولفين هاوس وبحيرة النيزك. كل هذا التجمع موجود مع بعضه في حدود 200 كيلومتر. هذا يعني وضعت هذه المنطقة ضمن البرنامج السياحي في بعض الشركات أو ضمن برامج بعض الشركات للسياحة الداخلية هذا العام. لأن بعض الشباب اللي هو قائم على شركات السياحة للسياحة الداخلية، منهم من كان يعمل مرشد أو منهم توليدر أو في مجال السياحة، يعرف قيمة هذا المكان تماما، فكان عامل البرنامج متضمن لزيارة هذا المكان، وما فيش واحد رجع إلا وكان مبسوط وعندي حالة من السعادة. ازاي احنا بلدنا فيها الجمال ده وأحسن من أي حتة في العالم، ولذلك يعني اتجاه طبقا لمعلومات بعض الأفراد. إذا الموضوع يعني في إطار اجتهادات شخصية أستاذ أبو الحجاج. بعض الشركات المصرية معظمها بيسوق هذا الموضوع، لأن في أفواج ابتدت تيجي، وفي طيران كان شارتر عارض يجي من مطار القاهرة ومطار برج العرب لأول مرة لمرسى علم هذا الصيف، وكان مستمر، وأتمنى أن يستمر في نص السنة علشان الشباب المصريين يعرفوا عظمة مصر وعظمة اللي ما تمتلكه بلدنا من كنوز طبيعية، بالإضافة للحضارة أو التاريخ اللي احنا نمتلكه. يعني إيه المنطقة بتاعت البحر الأحمر لمنطقة غنية فيها كل شيء، سواء سياحة دينية، سياحة شاطئية، فيها السياحة العلاجية في سفاجة، فيها سياحة المغامرات والسفاري، يعني فيها سياحة الغوص، فيها جميع أنواع السياحات اللي موجودة في العالم. وممكن بعض الدول بتمتلك فرع من أو نوع من أنواع السياحات، لكن احنا عندنا ده مجمع في منطقة البحر الأحمر كله، وما بالك ان مصر تمتلك اكثر من ذلك. كمان يعني بتضم زي ما قلنا قبل كده انها فيها مجموعة من الحيوانات النادرة بانواع مختلفة. هل يعني هذه الحيوانات او هذه النباتات بتبقى متاح للزائرين انهم يشوفوها، انهم يستمتعوا بمناظرها، انهم يعني يلتقطوا ليها بعض الصور مثلا؟ طبعا السياح بيروحوا ويختلطوا بالبدو، والبدو ما غيروش في حياتهم هناك وحياتهم الطبيعيه، وبيشوفوا الطيور فيها 1000 نوع من الحيوانات النادره هناك. الجزء البري كله بيضم العديد من النباتات النادره، وفي حيوانات مهدده بالانقراض زي الماعز الجبلي الايباكس، ويفصل عمره الافتراضي لحوالي 20 سنه. وبيحافظ على نفسه هذا الناعز بالصعود الى اعالي الجبال للاماكن الوعره، بحيث ان ما حدش يصطاده او كلام زي كده. وهناك ما فيش صيد او صيد جائر، لان الناس القبائل الاصليه محافظه على هذا المكان وعارفه قيمته، وعايشين العيشه الطبيعيه اللي بيعيشوها من مئات السنين
في هذه المنطقة. في برضه غزلان زي دوراكس، وده بيسمى بالعفري، وفي غزال الإيرل هو أحد أصغر الغزلان، بالإضافة لمجموعة نادرة من النسور والأنارب. والحياة النباتية فيها أشجار وفيها نخيل وفيها بحيرات تمتزج فيها المياه الحلوة بالمياه المالحة، غير ان شواطئها تعتبر محمية مهمة للسلاحف، للحفاظ على السلاحف، لان ليها حفر بتبيض فيها. انت تعرف ان السلحفة بتبيض في المكان اللي ولدت فيه، بترجع بتبيض في هذا المكان، شيء طبيعي، حاجة يعني دورة سبحان الله، تيجي تبيض في نفس المكان اللي هي كان ولدت فيه في هذا المكان. فهذا كلها دي تعتبر مكان غني بالحياة البحرية، بتمد الحياة البحرية للبحر الأحمر لأكبر فترة ممكن، لأن طول هذه المنطقة زي ما أنا قلت لحضرتك 200 كيلو، محمية وادي الجمال حوالي 60 كيلو، قدامها الشواطئ بتاعتها وتضم بعض الشواطئ والمحميات الداخلية اللي فيها، زائد الجزيرة الموجودة في البحر. لكن كل المنطقة دي لحد حلايب وشلاتين كلها منطقة غنية بكل ما فيها، وبما فيها النباتات النادرة، وفيها أشجار منجروف تنمو في البحر، وتوصل من 5 ل 9 متر أطوال بعض الأحيان يعني. وفيها نقط بتتبع هجرة الطيور، وفيها رصيف بردي معمول قديم زمان من 40 متر، بالناس بتزور اشجار المنجروف جواه بالمراكب او الزودياك للاستمتاع ومراقبة الطيور في المنطقة دي، والاستمتاع بالطبيعة الخلابة اللي هناك. كمان اتفضل. نعم، هناك في تحت اشجار المنجروف بيعيش حوالي 13 فصيلة من الاسماك الصغيرة، واكثر من 13 نوع من الطيور المستقرة في هذا المكان، غير الطيور المهاجرة. فهذا المكان رائع. اللي لفت انتباهي استاذ ابو الحجاج فعلا المسمى الذي اطلق على هذه المنطقة، يعني المسمى زي ما حضرتك ذكرت المصريين القدماء سموه تات نفرو اي مكان الجمال، لكن يسمى حاليا وادي الجمال. هل هو وادي الجمال وحرفت الى وادي الجمال، ولا هذه المنطقة فيها انواع من الجمال ربما سميت فيها الجمال، لان فيها مياه عذبة وفيها بحيرات عذبة صغيرة للتجمع من الامطار، فيها جزء، بس هي حرفت من وادي الجمال، من وادي الجمال لوادي الجمال، ونظرا لان فيها حياة برية، ومن الحياة البرية العنصر الرئيسي اللي هو وجود الجمال اللي مع البدو في الصحراء الشرقية، ومشهورة الجمال البشرية، وأنواع من الجمال بيكون لها نوعية معينة بتعيش في هذه المنطقة وبكثافة كمان، وبيعتمدوا عليها في الرعي، لأن ما ننساش إن شلاتين فيها أكبر سوق للجمال على مستوى شرق أفريقيا لتجمع الجمال، والسوق ده بيحس بتبادل وبيرد عليه سوق ضراو على النيل. نعم، إذا يعني إذا قلنا أنه وادي الجمال صدقنا، وإذا قلنا أنه وادي الجمال برضه بالتشكيل الاثنين، لكن هذا يعرف بالمعنى الدارج دلوقتي وادي الجمال، لكن هو جاي من كلمة وادي الجمال اللي هو سموه أجدادنا القدماء المصريين، لأن على التنوع البيئي اللي فيه الغير عادي، لأن برضو هنا هناك في مناجم للذهب، مناجم للمعادن النفيسة ممكن تستخدم في صناعة الطائرات والسيارات، معادن كلها مش موجودة أو متاحة على وجه الأرض بكثافة، موجودة في هذا المكان. الأحجار الكريمة موجودة، الخامات، الجرانيت، الرخام موجود في هذه المنطقة. يعني إيه؟ كل الخامات النادرة أو اللي الناس بتستوردها موجودة في هذه المنطقة. المنطقة دي من المناطق الغنية. نعم، تلك المنطقة
واحدة من المناطق الغنية والمناطق الثرية في مصر، والتي إذا ما أعيد اكتشافها مرة ثانية واستثمارها سياحيا زي ما نؤكد دائما أنها تمثل قيمة اقتصادية مضافة لقطاع وصناعة السياحة. خبير الدولي الأستاذ أبو الحجاج العماري، بشكر حضرتك شكرا جزيلا على وجودك معنا في فقرتنا ومضة سياحية وبرنامج العاشرة صباحا عبر موجات راديو جنوب الصعيد من أسوان. في رعاية الله.